مقدرين انت عانيتي قد ايه، بس هما كمان عانوا. والكام سنه اللي انت كنت بعيده فيهم ما كانوش كافيين ان هما ينسوا او يغفروا اللي حصل معاكي. ما دمرش حياتك انت بس، تهزنا كلنا. انا عارف ان الكلام اللي بقوله ده رخم وقاسي، بس انت مش في قسوه اللي هما حاسين بيه. مش عايز اقول لك ان في منهم مش عايزين يشوفوا شيء. سلمى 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 ميه وكوبايه قهوه. مظبوط تمام. بوليس سكيورتي اي حاجه؟ فين يا فندم؟ في ناس بتطاردني مش عارفه هم عايزين مني ايه. هم فين يا فندم؟ واقفين هنا واقفين هنا. وبص بس مفيش حد يا فندم. حضرتك بخير؟ مش يمكن بس ارهاق الشغل. انا اسف. ولا اسمع لي اسمح لي. ترجمة